أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم
ما شاء الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. فلله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله فاعبد بل الله أحسنت يا شيخ. جميل جميل. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
وهو أعلم بما يفعلون وهو أعلم بما يفعلون لا
ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك وعلمك يا شيخ، ما شاء الله. الله يفتح عليك. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. لا إله إلا الله أكبر. لله الحمد. لا
يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله